اليوم كيتصل بيا نهار 18 شهر 5، صيفط ليه الكود الاخوان، نهار 18 في شهر 5 صيفط ليه الكود. اليوم كيعيط لي راجل كيقول لي ما عندي ما ناكل، ما عنديش باش نشري تعبئة باش نعيط لك، ما عنديش باش نكمي. تخيلوا معايا بحال غتخلصوا عليا من جيبكم، بحال هاد السيد غتخلصوا عليه من جيبكم. اللي غيصدمني اكثر هو انني كيقولوا الراجل هاد الكود ما كاينش، وكيقول لي هاد، كيقولوا لي هاد الفلوس ما كايناش. شككني انا، قلت له عطيني عاود ملي عليا داك الكود وما غيكون على الخير ان شاء الله. بقى كيغوت السي محمد، تعصب، كيغوت كيغوت كيغوت. علاش هاد التعذيب النفس؟ هذاك السيد راه تعذب وتكرفس بزاف، وما تزيدوش تكملوا عليه وتكملوا علينا. الله يرحم لكم الوالدين، راه ما بغيتونيش ندخلوا سوق راسنا وسكتوا، ما بغيتونيش خلوني انا، راه ماشي وقت هاد.